السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي هي مناقيش الجبنة والزعتر. حبيت أشارك معاكم وصفتي، أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا مع بعض نشوف المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. تعالوا مع بعض نشوف مقادير وصفتنا اليوم. في عنا 6 كاسات طحين أبيض لكامل الاستعمالات منخلين. في عندي مي دافية، كاسة من الحليب الفاتر، نص كاسة من زيت الزيتون وفيك تستبدليها بزيت نباتي، معلقة كبيرة من البيكنج باودر الخميرة الكيماوية، معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، معلقة كبيرة من عسل النحل فيك تستبدليه معلقة كبيرة سكر أبيض أو معلقة كبيرة من سكر بني، ومعلقة صغيرة من الملح. طبعا هذه هي كل المقادير اللي بنحتاجها لعجينتنا. طبعا في بنات سألوني عن نوع الخميرة اللي أنا بستعمل هاي النوعية اللي هي Active Dry Yeast، كتير منيحة للمخبوزات. تعالوا مع بعض نشوف كيف بدنا نعجن عجينتنا، خليكم معي. هلا بنحط لنا هون في بولة 6 كاسات الطحين تبعونا، ندير عليهم الخميرة، البيكنج باودر، الملح، ندير العسل تبعنا، وهلا بنضيف الزيت تبعنا. هاي الطريقة بتخلي العجينة طرية لما نبس بالزيت الأول مع المواد الجافة، تعطينا طراوة للعجين. أنا كان في استعمل العجانة بس حبيت أورجيكم هاي من غير عجانة، سهلة كتير كتير. بعد ما نحس إنه الزيت دخل بالطحين كله بندير الحليب الفاتر. هلا بنضيف الحليب تبعنا الفاتر ونجمع عجينتنا. هلا نبدأ نضيف المية شوي شوي، مش دفعة واحدة. أنا عندي هون 3 كاسات، طبعا مش شرط نحتاجهم كلهم، ممكن نحتاج كاستين، كاسة ونص، كاستين ونص، هلا على حسب. طيب العجينة هاي تبعتنا ما بتكون يعني، لازم تكون هيك طرية شوي، مش زي عجينة الفطير بتكون متماسكة. هذه لا، لازم تكون عطرة. طب فيك يعني تستعملي نص الكمية إذا بدك 3 كاسات طحين. طبعا عشان بدي الكمية الكبيرة عشان هيك حطيت 6 كاسات. نضيف لها كمان شوية مي، إنه زي ما قلت لكم بدنا العجينة طرية. بالنسبة إذا الجو عندكم بارد فيك تستعملي معلقة ونص خميرة كبيرة فورية. خلص ونبدأ نعجنها لحد ما تكون عنا عجينة هيك ملسة ونوقف. هاي بعد ما عجنتها 5 دقايق بدي ألملمها وادهن وشها. شايفين كيف صارت؟ هلا بدي ادهن وشها بزيت زيتون عشان ما تعمل قشرة معانا. هيا غطيتها، بدأت أسيبها ساعتين تخمر. هي غطيناها بمشمع، بدي أتركها هون ساعتين تخمر. بدي أغطيها وأحطها بمكان دافي، ونروح مع بعض نسوي حشوة الجبنة والزعتر. خليكم معي. هلا بدنا نعمل الحشوة تبعتنا تاع الزعتر. الأول نحتاج كاسة من الزعتر الفلسطيني. طبعا بيجيبوا زعتر ناشف وبيطحنوه وبضيفوا عليه سماء وبضيفوا عليه سمسم وملح وفلفل اسود وكنه ملح الليمون. هلا بدنا حطينا هون كاسة من الزعتر، هلا بنحط عليهم نص كاسة من زيت الزيتون. طبعا نشوف اذا بده شوية زيت بنضيف له. هلا بنحركهم مع بعض.
أو ريحته طيبة، خصوصا زيت تاع فلسطين، زيت زيتون كتير طيب، والزعتر كمان. الزعتر من صديقتي إيفا، الله يسهل عليها، من أمها من فلسطين، كتير زاكي وكتير طيب. هلا بنضيف عليه كمان شوية. هذا بالنسبة للزعتر. هلا أنا استعملت بالنسبة للجبنة، بدي أحكي لكم عنها شوية. هاي الجبنة طبعا نابلسية، أنا سلقتها ونقعتها وصفيتها عشان هي مالحة لازم تحلى، يعني تخف ملوحتها، فبرشتها زي هيك. بدنا نحط جبنة نابلسية طبعا عشان ما تطلعش معي ناشفة الجبنة. أنا بستعمل معاها جبنة الأشقوان. طبعا جبنة الأشقوان جبتها وبشرتها أنا، مش مبشورة، عشان تعطيها طراوة. بنخلطهم مع بعض عشان تطلع معانا الجبنة طرية. طبعا بالنسبة للأجبان، أي إشي أنتي متوفر عندك إن شاء الله، حتى لو بدك تستعملي جبنة موتزاريلا فيك تستعمليها على حسب ذوقك والمتوفر عندك، يعني ما تتقيدي بنفس اللي أنا عملته، الموجود عندك اعملي فيه. وإن شاء الله إذا بدكم كيف تعملوا الجبنة في البيت اتركوا لي في التعليق، وإن شاء الله أنا بعملها معاكم. بس بدي أشوف إذا بدكم تكتبوا لي. هذه هي الحشوة تبعت الجبنة، بدنا نحطها نحتفظ فيها على الجنب، ونجيب نقطع العجينة تبعتنا ونبدأ. هي العجينة تبعتنا بعد ما مرت ساعتين تخمرت. طبعا لو الجو صيف فيكي بس تخمريها ساعة زمن، بس الجو بارد بدك ساعتين. هيا شايفين كيف صارت معانا، حجمها تضاعف. هلا بدنا نقطعها أحجام زي ما بدك. بدي أقطعها أنا كرات على حسب ما بدك، الحجم اللي بدك إياه. أنا بحب أكبر شوية، المناقيش أطيب. شايفين الحجم هذا منيح. بنحط طحين هون على البورد تبعنا، وبنحط الكرات تبعنا. بنقطع كمان واحدة. هيا بعد ما شكلنا العجينة بدي أريحها ربع ساعة أو 10 دقايق، وبعدين نبدأ نمد فيها ونحشيها. هيا بعد 10 دقايق ما تخمرت عجينتنا، هلا بدنا نفردها مع بعض ونحشيها ونحطها بالفرن. طبعا أنا الفرن حطيته على 450 فahrenheit. هلا رشينا الطحين على البورد تبعنا. هلا بدنا نمد أول وحدة عملناها، شايفين كيف العجينة طرية وخمرت معنا، أعطيناها وقت. هلا بدنا نمدها شوية بالشوبك، ما بدنا نرققها عشان تطلع طيبة، ونحاول إنه اللفة عشان تيجي معانا مدورة. خلص هذا المقاس. هلا بدي اشيلها واحطها بصينية الخبيز. شايفين سمك العجينة هيك بدنا اياها. هذه اخر وحدة بنحطها بصينية الخبيز. هيا بعد ما فردناها هلا بدنا نحشيها. هلا بدنا نعمل حفر مع بعض. نبدأ نحشي حشوة الجبنة مع بعض. نوزع الجبنة هيك بالتساوي. طبعا فيك تكتري فيك تقللي
هذا على حسب ذوقك، قديش بتحبي جبنة، قديش بدك اياه قليلة او بدك اياه كتيرة. طبعا لو بدك تعملي الموتزاريلا، جبنة الموتزاريلا ما تجيبي المبشورة، لانه المبشورة بتكون مشمعة وإلها فترة يعني بالثلاجات فما بتسيح معاكي. لازم انت تبشريها بعد ما تخمري العجينة هيك عشان تطلع معاكي الجبنة طرية وتمط. هلا بنضغط العجينة مع بعض، نضغط الجبنة مع بعض عفوا. هلا بعد ما ضغطنا الجبنة مع بعض انا بحب اضيف شوي، في ناس بتضيف حبة البركة، انا في عندي اولادي الصغار ما بحبوهاش، انا بحط السمسم على الوش بيطلع شكله وطعمه طيب، بتحمص طبعا مع الجبنة بيطلع طعمه كتير طيب. طبعا انا سخنت الفرن قبل ما ابدا اقطع العجينة. هلا الفرن ساخن، سخنته على 450 فahrenheit اللي هي 230 سلسيوس. بدي ادخلهم على طابق السفلي من تحت، الرف السفلي، واخليه لحد ما العجينه تعمل لون من تحت وتبلش تحمر، بطلعها فوق على الشوايه على السريع واوقف جنبها، وبعدين ايش اخليها تتحمر معي. طبعا باخذ من 10 ل 12 دقيقه على فرن حامي. هلا بنضغط عن العجينه، نضغط العجينه عشان بدي احط حشوه الزعتر زي ما قلت لكم، ما بدي الحشوه تطلع لبرا. هلا بنحط لنا معلقه المعلقتين من الزعتر، حشوه الزعتر، او معلقه ونص على حسب حجم العجينه. هيهم المناقيش تاع الجبنه تبعنا بعد ما طلعتهم من الفرن، كتير ريحتهم طيبه وشهيه. شايفين العجين كيف معانا طري من جوا ومقمر من برا، كتير طيبين. بدي اورجيكم من تحت كيف شكلهم، كيف حمرتهم. شايفين كيف ما احلاهم. هيا بقربهم للكاميرا. هلا مش سخنين. هلا بدي اطلع تاع الزعتر كمان وارجيك كيف شكلهم وارجع معاكم للتقديم. هيا متاع الزعتر، بنقي الزعتر بعد ما طلعته من الفرن. شايفين كيف زي ما قلت لكم مقمرين وطريين. شايفين من تحت كيف تحمروا، يعني العجينة من جوا طرية ومن برا مقمرة. هيا المناقيش تبعنا بعد ما جهزوا، شفتوا كيف طيبين وشهيين. بدي اقطع واحدة معاكم وورجيكم كيف شكلها. سخنين، شايفين كيف مقمرة، سخنة كتير. شايفين كيف محمرة من برا وطرية من جوا. اتمنى وصفة اليوم تنال اعجابكم. اذا كنتوا تشوفوا الفيديو لاول مرة لا تنسوني باللايك والاشتراك والشير مع الاصدقاء، وشكرا على متابعتكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.